شو عامل يا ربي أنا؟ شو عامل؟ شو عامل لحتى أتبهدل هاي البهدلة كلها؟ الله يسامحك يا والله ذبحتيني من الوريد للوريد. غلطانة تقبرني، غلطانة من ساسي لراسي ومعترفة بغلطي، بس يعني والله أنا عملت هيك مشان مصلحتها. الله يسامحك يا أمي، الله يسامحك على هالفصل. حاسس حالي بلا قيمة، حاسس حالي برغشة، مين ما بده ببزق علي. لكن هذا أبو شخة آخذ جاها ورايحين يخطبوها للبنت. لا يا أخي، قدرك عالي، قيمتك بالسما، لا تخاف. كمان اطمن، هن رايحين يخطبوا زهرة مو درية. انت شو عرفك؟ شلون شو عرفها؟ الحارة مطبولة طبل بالقصة. يعني يا مو ما فقد الأمان. شو شو.